السلام عليكم البنات، صحباتي الزوينات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات اليوم نهار جديد وفيديو جديد. هنا نبداو بالصلاة على نبينا، نديو الاجر العظيم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. هنا البنات اليوم الحد، هذا الفيديو هذا قلت علاش لا نشارك معكم الغديوه البسيطة اللي درت لوليداتي. هنا الصراحة غير زربت عليهم هكا بهاد الغديوه هادي، ما بغيتش نكثر عليا بزاف ديال الحوايج. كتعرفوا نهار الحد كنبغيو هكا نديرو شي حاجة خفيفة باش نجلسو هكا مع وليداتنا ولا نخرجوا. المهم كل واحد وكيفاش كيدوز نهار الحد. هنا كما كتشوفوا معايا، هنا شديت واحد شوية ديال هكا ديال الدجاج، يعني نص ديال فروج قطعته. انتي يمكنك ديري فروج كامل وتعمريه هكا من الداخل، وداك الشيء الباقي ديال هكا العطريه وبطاطا وشعريه الصينية كتخلطيهم وديرهم في الكسكاس مع الدجاج الا بغيتي. انا اكتفيت هي بهذاك القدر، يعني درت نص ديال الفروج، غسلته مزيان، رقدته في الحامض والخل وخليته بالجلده ديالو، يعني نقيته مزيان مزيان البنات. بالنسبة للعطريه البنات درت شوية ديال سكينجبير، شوية ديال البزار، ضامه ديال البنه ديال الدجاج، ديك تتبقى اختيارية، ضامه ديال الزعفران، معلقه ديال الهريسه. انا كثرت البنات الهريسه، درت معلقه كبيرة، جاتني شوية هكا، جاني الغدا شوية حار، زدت شوية في الهريسه لانها حارة. كاينه الهريسه اللي كتكون شوية حلوة وما كتكونش حارة، كاينه وحده كتكون حارة بزاف. هاد المرة خديتها من عند واحد السيد، صراحة حارة بزاف، يعني واحد الكمية ديال الهريسه كتشوي في الفم. هنا كما كتشوفوا البنات بديت كنشرمل داك النصيص ديال الدجاج كما كتشوفوا معايا. غادي نعمرو بديك العطريه اللي درت مع ذكرت لكم العطريه ديال هكا اللي بغيت نشرمل بها، يعني درت القزبر معدنوس، الثومه، الحمض المصيار، الهريسه، سكينجبير، الخرقوم، ضماد الزعفران، ضماد ديال البنه ديال الدجاج. هنا غادي نشرمل هذا الدجاج هذا وغادي نخليه على جنب. هنا الا بغيتي ديري واحد القضية، الا هكا عندك الدجاج مغسول ومنقي هكا في الثلاجة، يعني تشرمليه بالليل وتحطيه تيشرب ديك العطريه ديالو. انا الصراحة الله حتى الصباح شرملته، ما شرملتوش بالليل. المهم هنا غادي نشد ديك العطريه اللي بقات ليا، غادي نضيف عليها الزيتون مقطع، ديك الكبيده ديال الدجاج، الشعرية الصينية راه حطيتها في المطيب حتى تنفخات، صفيتها، غادي نديرها حتى هي بديك الشرموله وغادي نخلط داك الجميع. المهم البنات غادي نخلط ديك الشعرية الصينية مزيان، غادي نقطع ديك البطيطه مربعات صغار باش نخلطها مع الشعرية. هنا بالنسبة كما قلت لكم البنات سلقت هذيك الشعرية الصينية، غادي نحطها نشرملها مزيان بديك العطريه اللي درت باش شرملت الدجاج في الطياب. هنا غادي نقطع بطاطا كما قلت لكم البنات صغار باش نديرها مع العطريه اللي شربت ليا من شرموله تاع الدجاج، غادي نشرمل بها الشعرية الصينية والبطيطه. شوية الماء في انا غادي ندير واحد شوية الماء في القدرة باش هكا في البوطه يغلى، باش نحط العناصر كلها هي في الكسكاس ديال القدرة. بالنسبة للدجاج الا بغيتي تحيديه تحمريه، بغيتي تخليه هكاك تيجي هكاك زوين وبنين. الصراحة انا كنخليه غير هكاك ما كنحمروش. الا كانت الدجاجة صينه هكا كاملة وعمرتها بالشعريه الصينية وحطيت معها بحال هاد المقادير هادو، كنحمرها في الفران، ندير لها شوية الزبدة ولا شوية الزبدة ولا موطورد وكنحطها في الفران كتحمر. بالنسبة لهكا هي النصيص تاع الدجاج مع شعرية وبطيطه راه ما كنحمروش، كنخليه غير هكاك. الصراحة كيجي غزال وكيعجب وليداتي هكاك تناكلوه الصراحة. المهم البنات كما كتشوفوا معايا الشعرية سخونة، هنا كنحط فيها يديا وكنهزها باش تبرد الله العظيم، حيت يلاه حيدتها من الماء سخون. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو يعجبكم وشاركت معكم هاد الغديوه ديالي البسيطة، كنتمنى تعجبكم. المهم حنا هذا يوتيوب كناخذوا افكار منكم وكتاخذوا افكار منا، حنا كنعلموا بعضياتنا. هادشي اللي كاين البنات، كلها كتستافد من الاخرى. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو يعجبكم وتفاعلوا مع الفيديو وتخليو لنا كومونتيرات يكونوا زوينين، ولا كاين عندكم شي ملاحظة ولا شي حاجة ما كاين حتى شي مشكل خلوها لنا في ال commentaire. هادشي اللي كاين البنات، ايوا هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نستمر على هذه الطريقة هذه حتى ان شاء الله نحط هادشي هذا في الكسكاس. المهم غادي في الاخر غادي نوريكم كيفاش هكا طاب، ومن نحطو في الطبسيل غنشاركو معكم ان شاء الله. هادشي اللي كاين البنات. هنا البنات من بعد ما شرملت ديك البطاطا قطعتها كطريفات صغار، خلطتها هكا مع ديك الشعرية الصينية وداك الزيتون اللي وديك العطريه اللي وريتكم هكا في الاول. غادي نحط هكا الدجاج دابا في الكسكاس، غادي نحطو نسبقوه هو الاولاني، عاد ندير عليه داك الشعرية الصينية وبطاطا، لان كتعرفوا ما غاديش يشد لينا بزاف ديال الطياب دغيا ما غادي تكمل حتى ربع ساعة تلقى هادشي طايب، غادي يولي كي الزبدة. البطاطا ما كتشدش الوقت، الشعرية الصينية درناها في الماء طيب. بالنسبة للدجاج حتى هو راه مرقد ومغسول في الحامض والملحه، يعني حسبيه طايب دغيا كطيب الصراحة، ما كتشدش معك وقت كتير، وما تبقيش هكا واقفة في الكوزينة هكا فهمتي كتفكري شنو غديري دغيا، خافا زربا، ما تستاهليش تبقاي واقفة النهار كامل وانت كتجهدي في الكوزينة. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو ديالنا يعجبكم، وما تنساوش لي قلت لكم الكومونتيرات يكونوا زوينين، ولا كانوا هكا شي اي حاجة بغيتو تكتبوها كتبوها، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. وما تنساوش ليا الاشتراك في القناة ديالنا، القناة ديالنا غتزيد بكم ان شاء الله بحول الله. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة شحال هادي ما حطيتش الفيديو البنات، كنعكز والله العظيم الا كنعكز، هي على حسب المشاهدة. ملي كنجي كنحط هكا فيديو الصراحة والله الا كنتعذب على الفيديو وكنمونطي وهكا شحال من حاجة. المهم بنات اليوتيوب راه عارفين كيفاش اليوتيوب والتماره ديالو. شحال واحد تيقول لك لا راه ساهل التصوير وساهل هكا، والله ما ساهله شي حاجة البنات، كلشي واعر وصعيب هاد الوقيته هادي، يعني باش تصوري وما تتبانيش وهكا تحطي الروتين او ديري شي هكا شي وصفه، الصراحة كتطلب منك واحد الوقت وواحد المجهود. هادشي اللي كاين البنات، راه البنات تاع اليوتيوب كلهم عارفين كيفاش تصور. وكنقول لكم ان شاء الله غادي نزيدوا لقدام ان شاء الله بحول الله يا ربي. وغادي ما تنساوش لياش كما قلت لكم الاشتراكات ديالكم باش ان شاء الله تطلع القناة ديالنا. هادشي اللي كان. تنقول لكم خليكم مع الفيديو حتى ان شاء الله هكا نحطوا الغديوه ديالنا وتشوفوا هكا كيفاش وجدات. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى تعجبكم وما تنساوش تجربوها البنات وتخليوها لي في ال commentaire. الصراحة اكله غزاله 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 وخفيفة، كما قلت لكم ما كتستحقش مجهود، ما كتستحقش حتى شي حاجة، دغيا خفا زربان. هادشي اللي كاين. المهم البنات الغديوه ديالنا طابت البنات، ها نتوما كما كتشوفوا والله العظيم ما استهلكاتش الوقت بزاف، دغيا زربت عليها حطيتها لهم، يعني ما درتش بزاف ديال الحوايج، درت غير هكا شليضه خفيفة marocaine، راه كتعرفوها كتعجبني انا الشليضه marocaine بالفلفله والبصله ومطيشه. الصراحة كندير لها شوية الزيت البلدية وشوية واحد العصره ديال الحامض، الصراحة وحق الله الا واحد المذاق راه نتوما كتعرفوها. هادشي اللي كاين البنات، غديوتي هي هادي، والله العظيم ما نقول لكم شي جات بنينه بنينه وغزاله، كنتمنى تجربوها وتعرفوا اش قلت لكم البنات. هادشي اللي كاين البنات، كنقول لكم كنتمنى الفيديو يعجبكم وما تنساونيش من الكومونتيرات. شفتوا الدجاج كي ولا زبدة الصراحة دغيا دغيا، ما تنسانيش من الكومونتيرات، ولا جربتوها خليو لي ال commentaire ديالكم تحت الفيديو، وكنقول لكم بسلام عليكم الى الفيديو اخر ان شاء الله بحول الله البنات.